محتاج وقفتك. قلت له امرني. كان يقول اريد احكي وياك. والله خابرته، كان يقول لي انا جاي على الله وعليك. قلت له امرني. كان يقول انا متداين من زلمة 7 ملايين وماكو غيرك انت يساعدني. قلت له بشنو اساعدك؟ كان يقول اعطيني 7 ملايين. يعني بالله عليكم انتم لو واحد بمكاني، امانه برقبتك، هل من الممكن تعطي 7 ملايين؟ قلت له بس سؤال، قلت له هسه انت من طالب مني 7 ملايين، زين انت، قلت له والله انا بالمصلايه استحي اطلبه من رب العالمين، قلت له هذا بالدعاء استحي، شلون انت طالبه؟ سددته. خابرتني مرة كانت تقول لي يا وليدي انا بشاربك. قلت لها يا الله ابشر يا خاله. كانت تقول انا عندي وليد مريض. قلت لها ايه. كانت تقول والوليد محتاج عملية. قلت لها ايه. كانت تقول العملية تكلف 4 ملايين. قلت لها ايه. كانت تقول اريدك تقف وياي. قلت لها خاله دزي لي التقارير، عملية ابنك اتكفل بيها من الالف للياء، بس بشرط. كانت تقول شنو هو؟ قلت لها ما انطيك لو ربع، اخذ الوليد اسوي له عملية اكمله كامل، اجيب له العلاج احطه بيدك. كان تقول لا. قلت لها شنو لا؟ كان تقول لا انا اريد فلوس. قلت لها انت لوتيه؟ قلت لها انا ابنك، انت مو تقولين محتاجه عملية، انا اخذ ابنك واوديه من الالف للياء، بس ما انطيك لو ربع. كان تقول لا يا عيني لا، انا اريد فلوس. يعني شنو هو؟ كذابه. كان اسده. خابرني واحد قسما بالله، قسما بالله يوميا يجيني بال30 40 اتصال من هذا النوع، قسما بالله. خابرني واحد كان يقول لي حسام تكفى جاوبني. يابا جاوبت. كان يقول جاي على الله وعليك راح تنقذ عائلة من الموت. انا سمعت بيها انقذ عائلة من الموت، قلت يا الله خل تعال. والله المهم كان اجاوبه يابا تفضل. كان يقول اني مطلوب دية، يعني هو صامت له واحد والدية 70 مليون، وحق هذا المي السلطان فلا مكذب عليكم، هذا بيبسي وهذا المي السلطان فلا مكذب عليكم وهذا المي السلطان. كان يقول لي، قلت له الدية مالتك ايش قد؟ كان يقول الدية انا مطلوب 90 مليون، واذا ما انطت 90 مليون اهل الزلمة راح يجون على بيتي ويصمطون انا واهلي. قلت له هسه انا مطلوب مني شنو؟ كان يقول المطلوب منك ادري بيك ابن خير وما ترجع احد، فمحتاج 70 مليون وانا اوعدك بس اشتغل ارجع لك اياهم. يعني بس تخايل، بس تخايل، يعني لا هي 70 ورقة، لا هي 7 ملايين، 70 مليون، 70، 70 مو 90، 70. يا ول 70 مليون، خرب عينك قبل اختلفوا علي. والله ما قلت 90 يا عمي، والله 70. الله اكبر على رؤوسكم يا ولي، والله 70 قلت. الله اكبر. قد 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 وحق الله 90 يا ولي، والقرآن 70. 90 قلت والله، حتى نور مدريد يا عمي تسمع بخشمك، والله قلت 70. 70، 70 والله انتم تسمعون بخشمك. اليوم الصبح حصرا، اليوم الصبح حصرا، تدرون انتم البارحة احنا ما عندنا كهرباء. اليوم الصبح حصرا كان يجي واحد، كان امي تقعدني، كانت تقول الزلمة ينتظرك بالباب. والله طلعت للباب، كان الزلمة يطب يبكي بالطرمه، طب يبكي. يابا انت منين؟ كان يقول انا من المحافظة الفلانية، جاي من محافظة بعيدة. يابا عش تبكي؟ كان يقول انا جاي على الله وعليك. الله اكبر. يا عمي شو تريد؟ كان يقول انا بيتي واقع، المحافظة اللي هو ساكن بيها. طلقه ما طاقة بيها، شلون وقع بيته ما حد يدري. زين انت المحافظة ساكن بيها، طلقه ما طاقة بيها، شلون وقع بيتك؟ والله كان يقول بيتي واقع. قلت له ايه، ويا ام حسحس انا جاي عليك وعلى الله وعليكم. يابا ايش محتاج؟ انا محتاج حسحس يشتري لي بيت. كانت تقول له امي، قالت له فدوى لقلبك، واحنا قاعدين ايجار. والله قالت له ما يشتري بيت لنفسه، هو غير احنا قاعدين ايجار. والله العظيم دحق هذا العاري كاتب ما تضحك يا ولا انا حاكي لك نكتة يا وين، يا وين حاكي لك نكتة يا وين، بس اقف لي اقف لي اقف لي اقف اقف، شو اقف يا وين، يا وين حاكي لك نكتة. انا قلت لك اضحك يا وين، بس اقف لي، قلت لك اضحك يا وين، قاعد احكي لك قصة، قلت لك اضحك، قلت لك اضحك. مكيف على اساس يحشش، على اساس يحشش، ما تضحك، على اساس لوتي لوتي لوتي، انت ماكو منك، ماكو منك، تحشش حضرة جنابك، تحشش، ما تضحك، حلقك يلخ اعوج، حلقة عوج وانه بيحشش، ما تضحك، قايل لك اضحك.